السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائما معكم من مدينة مكناس في هذا الحمام هذا اللي جينا ليه من مدينة الجديدة إلى مدينة مكناس. وكما شفتوا الكارثة يعني اللي كانت فيه في الأول، يعني اتصل بنا السيد وجا كنقول لكم بأن هذا الحمام هذا راه كان مجلج وكان دايز ليه النحاس وكل شيء وتعاود كله من à zéro. يعني هذا هو المشكل اللي تنحذر منه بزاف الناس باش ما يوقعوش في هذا الخطأ هذا. يعني هذا الخطأ هذا، يعني علاش كنقولك اختار المهني الحر اللي غادي يعني يخدم لك الخدمة بكفاءة وبإتقان على قبل هذا المشكل هذا. الحمام دابا الحمد لله حنا راه خدمناه، هو هذا بالبلاستيك، واخا كان هو في الاول بالنحاس وب 32 ولا هذا ماشي هذا ماشي معيار. معيار هو تكون الخدمة مضمونة، هو هذا هو الخدمة. يعني الحمام هذا يعني خدمت تقريبا حوالي واحد 6 سنين وكان هو مولاي عاود، لأنه فيه ال fuite لتحت، كان فيه ال fuite، هذا هو المشكل. الحمام حنا دابا خدمناه بالبلاستيك، فيه هاد ال panneau، فيه 5 ديال البانوات. ال panneau هو هذا الاولاني، ال panneau الثاني هو هذا. الخدمة كما كتشوفوا يعني la charge ديال الطريقة باش كنخدموا حنا راه هي هذه، يعني ديما la charge، يعني ما la charge ما بين ال carampot وال carampot، ديما تيكون ال charge. الا لاحظتوا في الارضية في الحيط كلشي la charge. والخدمة والسلعه راه تنخدموا بال qualité، راه ما تنخدموش بال deuxième. راه واخا حنا شادين الحمام واخا نشدو بالسلعه دي كنشدو، يعني واخا السلعة علينا حنا راه كنخدمو بال première، راه ما كاينش شي حاجة deuxième، لا من les collecteurs ولا من الفرش ديال plancher ولا من ال tube، هذا كلشي original. ال deuxième راه ما تنخدموش به نهائيا، ولا جاب لنا شي واحد سلعه deuxième راه تنردوها ليه، تنقول ليه غير سير حدها لوحة، ولا كنخدمو بال première، سواء سلعه علينا او اللي غيجيب لنا client، راه السلعة ضروري تكون qualité وتكون première، ما كانش première راه ما تنخدموهاش. هذه الاولى. الخدمة كما كتشوفوا هي هادي. ندير لهم واحد الاطلاله الحمام، ندير لهم واحد الاطلاله يشوفوا، غندير لكم واحد الدورة. كما كتشوفوا البانوات، عندنا 5 ديال البانوات. ال panneau الاول هو هذا، وال panneau الثاني، ال panneau الثاني هو هذا، وال panneau الثالث، وال panneau الرابع ها هو، والارضيه. يعني كيبان لكم داكشي عامر، يعني tube على tube، ما كاينش الخدمة، ما كاينش الرحمة في الخدمة، الخدمة خصها تكون مضبوطة. دابا الحمام هذا راه ماشي غادي يسخن، هذا راه مولاي غيهرب ان شاء الله باذن الله، غادي شي قد يدخل ليه، لان في الاول كان كنرفس السخونيه. ها الحمام هو هذا. الخدمة هي يعني هي كدوي على راسها بلا ما نحتاج نعبر عليها انا، هي تدوي على راس الخدمة، اللهم بارك. عندنا هنا générateur vapeur، اللي حقاش كان في الاول générateur vapeur، لانه كان السيد واخا كان ندير نحاس وداكشي الحمام مكانش كيسخن، واخا هكاك رديناها. المهم انا غير رديتها ليه وصافي. وهنا la sonde ديال générateur vapeur غتكون تما حتى هي تما la sonde. وهنا عندنا la sonde ديال الحمام، la sonde ديال la chaudière ديال ال thermostat. ال thermostat هي دي بلاصتها مازال غادي نركبوها. هنا عندنا ال collecteur، كاين سلعة qualité، collecteur حتى هما. الاتجاه مباشرة إلى جنوب شرق. يعني الكوليكتورات made ايطاليا، ما كاينش شي حاجة deuxième، كاينه première، كلشي سلعة تكون qualité. يعني ما كانش سلعة première بلا ما تخدم الحمام، كلشي première choix. دابا غادي نشوفو ان شاء الله، غادي نشوفو دابا غادي نشوفو la chaudière حتى هي. المهم غنشوفو la chaudière. هاد الخردة هي ديال كانت راكبة في الحمام، يعني هاد الخردة كاملة كتشوفها كانت في الحمام هادي، لا بالنحاس ديالها لا بال PPR لا بهاد الفرشي ولا شي كامل، هادشي كامل كان راكب في الحمام، هادشي كله كلشي كان راكب في الحمام. البوطات اللي كنت بارطاجيت معاكم الفيديو قلت لكم شعلوا بالعافية وداكشي، ها هما. تعال شوف ال bassin اللي كان داير لي، شوفوا ال bassin، شوف ال bassin اللي كان داير ليه هنايا، قنبلة موقوت هادي. شوف ال kit béton دابا انت، حتى من ال kit حتى هو دار، يعني دار لي واحد ال résistance هنايا، شتا. دار واحد résistance هنايا، بقات كتشعل بالعافيه، والبوطات تشعلو، والحيط شعلت فيه العافيه، داكشي تفرقع، الحيوط تفرقعو. شو هاد الكارثة هادي؟ يعني هذا راه قنبوله داير، شي دايرين متفجرات. الخدمة les techniques ديالنا حنا هي هادي، هادي هي الخدمة les techniques، هو هذا الخدمة les techniques ديالنا. هو درنا واحد ال plancher هنايا، درنا واحد ال plancher اللي غتكون فيه واحد درجه الحرارة معتدله. دابا هاد ال plancher هذا تا هو غيكون بلاصة، هادي بلاصة البوطات غادي تكون هنا وغتكون سخونه، لحقاش هاد البلاصة هنا في مكناس كيكون عندهم الحال بارد بزاف، فوقت الحال بارد كيتجي فلاو البوطات. ودرنا هاد ال serpente هادي، البوطات هنا غيكونوا يعني غيكونوا دافين، ميبقاش تجي فلاو البوطات. ولكن كيفاش خصنا نخدمو هاد ال plancher هذا باش ما عطيناش واحد الحرارة ثاني زايدة بزاف، لان الحرارة زايدة غتخلينا داك الغاز غيعطي واحد الشراره، يعني غتولي واحد العافيه، واحد الشرارة في هذا، وغتاثر على la chaudière. كيفاش؟ وان درنا واحد système automatique، ال système automatique نو درنا واحد thermostat هي كنتحكمو في درجه الحراره. مثلا هي الان هي مثلا في ال zéro، هي في ال zéro، وكنزيدو فيها مثلا بغينا نديرو 10، 20، 20، 25 مثلا، هذا هو ال maximum. نديرو مثلا 20، هي كتمشي حتى 90 degrés، وحنا خصنا غير 20 درجة ولا 24، خصنا حنا 24 ولا 30 كاع ماشي مشكل. وملي كتوصل لواحد 30 درجة هنا، هاد ال électrovanne automatiquement تيقطع. هاد ال électrovanne كيقطع لينا على هاد ال plancher هذا، كيقطع لينا على هاد ال plancher هذا، هو تيقطع على هاد ال plancher هذا. هادي هي الخدمة ديال les techniques، la sécurité. ومازال غتكون عندنا واحد la sécurité ديال الغاز، غادي تكون عندنا حتى هي تمايا. هنا غتكون عندنا la chaudière. يعني كل خدمة وعندها الذوق ديالها، وعندها حتى الثمن. صراحة كل خدمة عندها الذوق ديالها. يعني خدمة هي هادي ديال la technique. اللي باغي يخدم الحمام بلدي يخدم ب la technique بهاد الطريقة هادي، ميخدمش بطريقة عشوائية. الخدمة هي هادي خصها تكون باش ميوقعش في هاد الخردة اللي كاينة اللي مليوحة هنا بحال ما هكاك. وتحياتي لكم، كنحييكم من مدينة مكناس، وغادي نمشيو إن شاء الله إلى أزرو. من هنا سننطلق إلى مدينة أزرو، كتسنى فينا واحد الزبون. وكنحييكم وكنشكركم، يعني كنقرا التعاليق ديالكم، يعني اللي بغى يسول على شي حاجة مرحبا، يعني نجاوبوا على جميع الأسئلة. يعني كنقرا التعاليق بأنكم كتقولوا بأنهم كتصلوا بيا، عندك سعة الصدر، وكتجاوب على جميع الأسئلة وكتعطي الخطر. بصح كنعطي الخطر لأي زبون، إلا اللي باغي يتفلى عليا راه تنحس به من خلال المكالمة كنعرف، باش ما تبقاش كاين شي وحدين تيبقى يهز قوة التليفون، يعيط لهذا، يعيط، يقطع، يعيط لهذا، فهمتي؟ باش دير بيا انا الأثمنة ولا هذا، لا، جاوب جانب معقول، قول لي يا خويا كاين وكاين، نجاوبك على الصراحة، نقول لك اللي كان، يعني نعطيك المعلومة. أما باش تبدا تفلى معايا لا، معقول نخدم معاك معقول، ماشي نخدم لك لا، جينا معقول نجاوبك معقول، هذا هو اللي كاين. ما تبداش تفلى ولا ما تقولش يا خويا بلادي وبغيتك تخدم ليا وانت لك هذا وانت باغي دير غير المعلومه، لا، جيني نيشان ونعطيك المعلومة بلا ما تقول لي راني بغيتك تخدم ليا وهذا وانت باغي دير غير المعلومه. تنحس بهم في خلال المكالمة تنعرفهم، هذا هو الاشكال، وتنعرفهم وتنعطيه والو، لانه تنعرفو انسان تنحس به. سبحان الله، ولات عندنا تجربه مع البشر في هذه المساله. اجيني غير نيشان اخويا، يقول لي خويا عبد الهادي بغا نخدم، بغيت ندير واحد الحمام ولا بغا غيخدم لي. شحال من واحد كيتصل بيا كيقول لي ودي عندي الحمام، عندي ال plombier كيخدم لي حمام بلدي، والله يجزيك بخير بغيتك تعطيني شي معلومه. وكنعطيك، نقول له ودي ها انت كاين، ها كنقول ال plombier اشنو غيدير، شنو غيدير، شنو غيدير، باش ما طيحش في اخطاء. عادي جدا، ماشي مشكل، حنا الحمد لله عندنا سعة الصدر. اما بالتحايل لا، ما تحايل لي ما تحايل لك، جيني مباشرة نعطيك. بغيت تخدم معايا جيني مباشره، قول لي يا خو بغيت نخدم معاك، مرحبا، على الراس والعين. عجبتك الخدمة ديالي، مرحبا. وكنحييك وكنشكر، يعني كنقرا التعاليق، ومرحبا بجميع الزبائن الكرام. وكنشكر الزبائن الطيبين اللي كيتعاملوا معايا مزيان، صراحة كنشكرهم كنحييهم من هذا المنبر، كنحييهم بزاف لانه كيتعاملوا معايا مزيان، الله يجازيهم بخير. الحمد لله ما تلقاش مشاكل مع الزبائن اغلبهم. الاغلبية ديالهم يعني الناس طيبين، وكنشكركم من هذا المنبر. تحياتي لكم، السلام عليكم. لو شي حاجة مرحبا.